واد على ثلاث بنات عشان يورث جده. ما هو ده ديك البرابر اللي على الحجر بيشوف ناسه ويسمع ناس انا مش شايفاهم ومش سامعاهم. يعني انا ملبوسه؟ ابعدي عني. ربنا يحرسولك يا رب. ما تخلقش الليل ودراع الحاج نعمان. انا بقى اللي حلو دراع. ابعد عني انت كمان. ابعد عني. انا ماليش ذنب في اللي حصل لابنك. انت بقيتي بتحبي ده؟ لا ظاهر اني ما عرفتش اربيك. ليه تعمل كده؟ ايه انا ما زلتش فوزيه من فوق السلم. حد بتخون وهو ما كانش دريان. الفتاة ده مش ابني. ضروري من قدامي. لو شفتها هقتلها هي واللي في بطنها. كفايه. ايه